السلام عليكم les amis، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. شحال هادي ما صورت لكم شي عقار ونسينا لكم في اليوتيوب. يعني الناس اللي متابعينا ديما الجديد كاين عندنا في الانستغرام، يعني كنكون actif في الانستغرام بزاف. ايوب مشماخ هو كيف شفتوه معايا. بالنسبة حاليا غادي نمشيكم باش تشوفوا واحد العقار. الناس اللي كيزوروا مراكش وبغاو يجيو زيارة لمراكش يكتشفوا العديد من المناطق ديال مراكش. واليوم جايب لكم appartement للكراء اليومي اللي جات في centre-ville في كيليز، حدا la gare بالضبط، حدا محطة القطار، اللي تبارك الله فيها la piscine commune، يعني ديال يعني مشترك، وعندها واحد la vue واعره. بقاو معايا باش تكتشفوا معايا la résidence وتكتشفوا معايا حتى الشقة او l'appartement ان شاء الله، اللي فيها جوج ديال الغرف وصالون وكوزينه وتيراس كبير ما شاء الله. بقاو معايا وما تزابيوش. يلا بالمناطق اللي قرابين للعقار، المناطق السياحيه، كاين مسرح الملكي، كاين المناره، كاينه la gare، يعني الغنية على التعريف. بقاو معايا باش تكتشفوهم معايا حتى هما. بالنسبة للعماره كيف تشوفوا معايا هي هادي النور 5، مع غنية على التعريف ومعروفة. اما العلوي ها هو معايا. غادي الكنادي. كنادي كنادي. اللوز اللي احسن غزال في العالم. العالم. الله يحفظك. اسمع بوسكاري كومباري الكومي غير خيرو بيسكا برشلونة برشلونة بونا بورصة سونا ميرا. اللهم بارك. بورصة سونا. شنو شرح لهم بعدا شنو قلت؟ برشلونة بونا هي برشلونة زوينة والحقائب فارغة. ومراكش كي مراكش وينه مراكش. يا سلام سلام. ومدريد بايا بايا انتم فاش بحال مدريد. ما عندي جيبان نقول. بالنسبة ل l'entrée كيف تشوفوا معايا بعدا العمارة راه sécurisée calme، كاين piscine كيف غتشوفوه معايا دابا. ها انا سيدي. كيف تشوفوا معايا نعم سيدي l'appartement باقا جديدة باقا neuf. تيراس اللي دويت لكم عليه ها هو. بالنسبة l'appartement كيف تنقولوا toutes options، عامرة كاملة مكموله، les clims، ال wifi، piscine، ال balcon اللي كبير ما شاء الله. شوف لي نعم سيدي كبير، واحد la vue حتى هي زوينة. ما كاينش ال vis-à-vis، اهم حاجة هو ما كاينش ال vis-à-vis، يعني غتبقى aéré ديما. بالنسبة للعماره جات في النور 5، سميتها résidence النور 5 في كيليز في centre-ville حدا la gare كيف شفتوا معايا في الفيديو ديال الطريق او ديال الاماكن اللي هي قريبه لهاد العقار اللي كتكون من جوج ديال الغرف تبارك الله وصالون، وكيف قلت لكم جميع الغرف climatisées. اهم حاجة حيتاش مراكش تيكون سخون، حاجة طبيعية ضروري تكون la climatisation. والويفي راه ضروري حتى هو كاين. جميع مستلزمات ديال الطبخ الالا مولاتي حتى هي موجودة وكاينه. واي تساؤل على هذا العقار او بغيتو تريزيرفيو ان شاء الله ما عليكم غير تواصلوا معنا في النمرة اللي غتظهر لكم على الشاشة، وما تنساوش. ما تتابعوناش في الانستغرام وتابعونا كذلك في يوتيوب، راه كاين ما يدار وكاين الجديد ان شاء الله. وبقاو معايا ما تزابيوش، وساعة سعيدة وتهلا.